السلام عليكم. فيديو النهاردة هنعمل هلال بالمكرمية. في الفيديو هنعمل هنا عقدة بسيطة وهي العقدة المربعة، وهنعرف في الفيديو نوع الخيط المستخدم وهنقص الخيط على كام. لو أول مرة تشوفي قناتي، أنا قناة كروشيه كوين. لو لسه ما اشتركتش في القناة اشتركي وفعلي زر الجرس ليوصلك كل جديد. أنا هنا استخدمت خيط مجدول 4 مللي. تمام. أنا هنا هبدأ أقص الخيط. أول جرزة هقص الخيط هنا على 7 متر. تمام. هبدأ الخيط اقسمه مجوز. خلاص هجيب طرف الخيط هنا وهبدأ ألف عليه بلاستر أو أي نوع لزق عشان نعرف ندخله في فتحات الهلال بسهولة. طبعا أنا هنا هلف الطرفين من الخيط باللزق. طبعا هنا زي ما قلت لكم أنا قصر الخيط هنا على 6 متر، او ممكن تقص على 7 متر، وبعد كده هنقسم الخيط على المقاس. قبل ما ابدا في العقده بتاعتي هبدا هنا الف حروف الهلال عشان طبعا الحرف هنا بارز وما يتكسرش معانا. هبدا احميه ان احنا نلفه بالخيط بالشكل ده. طرف الخيط تقدري تثبتيه بالغيره او بمسدس الشمع. اول عقده معايا هنا انا هشتغل عقده بسيطه جدا، عقده سهله. هبدا ادخل هنا الخيط بتاعي كده، انا دخلته بالمجوز، وهبدا اقسم الخيط بالنص زي ما انتم شايفين كده، يكون منصف. عندي هنا طرفين الخيط. هجيب الطرف اللي هو من تحت وهبدا اعديه فوق الطرف اللي فوق، وهنزل الخيط هنا من تحت، او هعدي الخيط من تحت الفتحه بتاعه الهلال، وهشد تكون معايا العقده بالمنظر دي. ابدأي ظبطي الخيط وظبطي العقده بتاعتك. انا هنا هشتغل بالعقده دي على تلتين الهلال. اهو هاخد الطرف اللي هو الشمال وهعديه من فوق الخيط اليمين، وبعد كده هعدي الطرف اللي معايا من فتحة من تحت بالشكل ده. هاخد الطرف الشمال بعد ما اظبط طبعا الخيط بتاعي، هاخد الطرف الشمال وارفعه فوق الطرف الخيط اليمين بالشكل ده، وهعديه من الفتحة من تحت بالشكل ده، وهشد الخيط بتاعي. هشتغل لحد ما اخلص لحد اخر 12 فتحة في الهلال. انا عايزة اسيب 12 فتحة في الهلال في الاخر اشتغل عليها العقدة بتاعتي. انا هنا خلصت العقدة وهبدأ اجيب طرف الخيط اللي متبقي هنا، هفتح شوية الخيط او هفكه شوية بالشكل ده، وهبدأ هعديه بالشكل ده عشان يكون معايا يكون عقدة معايا، بحيث يكون معايا الخيط متثبت بالشكل ده. وطبعا هنا الخيطين اللي اتبقوا معايا، طرفين الخيطين دول هيتحسبوا معايا في العقدة اللي هنشتغل بيها. يبقى كده انا هعتبرهم 2 عقدة معايا زائد 12 عقدة اللي هنشتغلهم. هبدأ بقى هنا اقص الخيط للجرزة اللي هنعملها. هنقص الخيط على 2 متر ونص او 3 متر. تمام. هبدأ هنا اعدي الخيط من فوق، وطبعا انا قسمت الخيط بالمجوز. هعد الخيط من فوق وهبدأ اعمل اول عقدة معايا او اول تثبيتة. خلاص هنشتغل التثبيتة التانية. طبعا احنا بنقيس الخيط الاول بالمفرد، وبعد كده بنقسمه على المجوز بالشكل ده، ونبدأ نعدي من فوق ونفتح بالشكل ده الخيط، ونعدي الخيط منه عشان نشكل
العقدة. هشتغل هنا على 12 فتحة في الهلال. هشتغل هنا بالعقدة ديت، او هشتغل 12 عقدة تثبيت. هخلص ال 12 عقدة تثبيت وبعد كده هرجع ونشوف هنعمل العقدة بتاعتنا ازاي. انا خلصت هنا معايا 12 عقدة تثبيت، زائد معايا هنا العقدتين الاولانيين هحسبهم معايا. انا هنا هشيل خيطين من اليمين وخيطين من الشمال، هرفعهم كده مش هشتغل فيهم. هبدأ اشتغل هنا على ال 12 عقدة اللي معايا اللي في المنتصف، وهشتغل بيهم بغرزة مربعة. هاخد هنا الغرزة المربعة طبعا بتحتاج معايا 4 خيط، يعني 2 عقدة تثبيت. هاخد هنا ال4 خيوط دول او العقدتين التثبيت، وهبدأ اشتغل غرزة مربعة. طريقة الغرزة المربعة، انا هجيب طرف الخيط الشمال بالشكل ده واعمل حرف الفور بالشكل ده، وهجيب طرف الخيط اليمين وهعديه من تحت الخيط، وهعديه من الفتحة اللي معايا اللي اتكونت، وهبدأ اشد الخيط. هكون عقدة. العقدة المربعة زي ما احنا عارفين بتتكون من 2 عقدة. دي اول عقدة، وهبدأ اشتغل العقدة التانية بقى على الخيط اليمين. الخيط اليمين هكون حرف الفور بالشكل ده، وهعدي طرف الخيط الشمال من تحت، وهطلعه من الفتحة اللي معايا هنا، وهبدأ اشد الخيط معايا وهكون كده. انا كونت اول غرزة مربعة او اول عقدة مربعة. هشتغل بنفس الطريقة دي على جميع العقد اللي معايا، كل 4 فتلات او كل 2 عقدة تثبيت هشتغل عليهم غرزة مربعة. اهو الخيط الشمال هبدأ اعمل حرف الفور، وهرفع الخيط اليمين وهعديه من فوق الخيط الشمال، وهعديه من الخيوط كلها، وهسحبه بالشكل ده، وهبدأ اشد الخيط واعمل عقدة بالشكل ده. وعشان اكون العقدة المربعة لازم اعمل طرف الخيط اليمين كمان بالشكل دوت زي ما عملت الطرف الشمال بالشكل ده، وهبدأ كده اكون اول عقدة مربعة. هشتغل بنفس النظام ده على جميع العقد اللي معايا، جميع الخيوط اللي معايا. هبدأ اشتغل في السطر التاني. هشيل 2 فتلة يمين و2 فتلة شمال عشان ابدأ اعمل هنا انقص طبعا في عشان هعمل مثلث هنقص في كمية الخيط. هنا انا اتبقى لي 2 خيط من العقدة دي و2 خيط من العقدة دي، هشتغل فيهم غرزة مربعة بالشكل ده. اهي طبعا اتفقنا الغرزة مربعة. بشتغل الاول بالفتلة الشمال، وبعد كده ببدأ اشتغل بالفتلة اليمين.
هبدأ اشتغل على جميع العقد اللي معايا بالطريقة دي. السطر التالت هشيل 2 فتلة يمين و2 فتلة شمال، وهبدأ اشتغل بالعقدة المربعة على الخيوط اللي اتبقت معايا. السطر هنا الرابع هبدأ هنا اشيل فتلة يمين فتلة شمال، وهبدأ اشتغل على الفتلتين او الاربع فتلات اللي متبقية معايا، هيعملوا معايا 2 عقدة مربعة. اخر سطر هنا في المثلث برضو هشيل 2 عقدة 2 فتلة يمين و2 فتلة شمال، ويتبقى لي معايا هنا عقدة مربعة واحدة بالشكل ده. كده خلص معايا المثلث. هبدأ انزل كل خيوطي. هبدأ هنا اشتغل بالغرزة المزدوجة على اجناب المثلث بالشكل ده. هشيل برضو 2 فتلة يمين و2 فتلة شمال، وابدأ اشتغل بالفتلة ديت. هبدأ اقسم هنا الفتلات معايا بالمنتصف عشان ابدأ اشتغل على الغرزة المزدوجة. هبدأ اجيب الفتلة دي، ودي اللي هشتغل عليها الغرزة المزدوجة. الغرزة المزدوجة لو محدش لسه عارفها، ببدأ اجيب اول فتلة هنا وهعديها من الخيط واعمل عقدة، والغرزة المزدوجة بتتكون من 2 عقدة بالشكل ده. نفس الخيط اللي معايا برضو هلفه على الخيط وهعمل عقدة. هجيب الخيط التاني وهعمل عقدتين برضو. اول عقدة اهي، وتاني عقدة. طبعا الغرزة المزدوجة بيتغير شكلها على حسب شدة ايدك في الخيط اللي هو المتثبت اللي معاكي في ايدك، اللي في ايدك الشمال بالشكل ده. انا هنا بعمل عقدة على حرف او على الضلع بتاع المثلث بالشكل ده. هشتغل بالعقدة المزدوجة على جميع الخيوط الموجودة لحد اول المثلث او رأس المثلث. خلصت هنا الجنب اليمين، وهبدأ هعمل نفس الطريقة في الجنب الشمال. طبعا هاخد هنا الخيط دوت، وهو ده اللي هشتغل عليه الغرزة المزدوجة. طبعا كل خيط
بيمر على الخيط مرتين، يعني بيتعمل له عقدة مرتين، بيتلف على الخيط مرتين. ودي العقدة المزدوجة. هبدأ اشتغل بالعقدة المزدوجة على الجنب ده لحد ما اوصل لرأس المثلث. هبدأ اشغل صف تاني من الغرز المزدوجة، بس هنا هبدأ اشيل 3 خيوط شمال و3 فتلات يمين. تمام. هبدأ بقى اخد الخيط ده وهو ده اللي هشتغل عليه الغرزة المزدوجة لحد ما اخلص الخيوط. زي ما عملت في الناحية اليمين هعمل في الناحية الشمال. انا هنا خلصت الناحيتين. هبدأ بقى اشتغل برضو صف تالت من العقدة المزدوجة. هشيل 3 خيوط من الناحية اليمين، 3 خيوط من الناحية الشمال. ماشي. نفس النظام اللي عملته هعمله في الصف التالت، وهبدأ اشتغل بالعقدة المزدوجة لحد ما اخلص. انا خلصت هنا العقدة المزدوجة، ومش هعمل تاني في المنطقة اللي في النص. هنا هاخد 4 فتلات بالشكل دوت زي ما انتوا شايفين، وهعمل جرزة التوت. غرزة التوت هتتكون معايا من 3 عقد غرزة مربعة. انا هعمل 3 عقد غرزة مربعة وهبدأ اشتغل عقدة التوت دي كده اول عقدة. هعمل 2 عقدة تاني بغرزة مربعة. هبدأ اخد الفتلتين اللي في المنتصف وهبدأ ادخلهم بالشكل دوت والف الخيط بالشكل ده. كده اتكونت معايا عقدة التوت، وعشان اثبتها هبدأ اشتغل بعقدة مربعة للتثبيت بالشكل ده. انا هنا خلصت القطعة بتاعتي، وهنا ممكن ابدأ اشتغل في انحاء متفرقة من الخيوط بعقدة مربعة، وفي الاطراف ابدأ اربط الخيط. انا هنا بعد ما خلصت هنا ركبت هنا النجمة وعملت العليقة. طبعا لو لسه طبعا معايا لحد هنا يا ريت تعملي باشتراك ولايك وتكتبي لي تعليق محفز وتكتبي لي مؤيدات بتشاهديني. ودمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله.